يلا بقى يا يلا جماعة. بيتزا اور برجر؟ ايه؟ برجر. برجر. انا بقول عليه همبرجر، هم بيقولوا برجر. اسمه برجر. برجر. ماشي يا برجر. اختار بيتزا. بيتزا يا جماعه، اختارت البيتزا. ايس كريم ولا ايه ده؟ كحك العيد ده؟ دوناتس. دوناتس يعني. I like ice cream. ايه ايس كريم ايه؟ عصير فراوله ايوه. ولا عصير ازرق؟ عصير ازرق. عصير البتاع الازرق ده. عصير بوبا. بوبا. ما اسموش بوبا اصلا، بس انا قلت كده. انا مش عارف انت بتتكلمي لي كده، بس ماشي. شوكولاته ولا الحاجات الملونه الاشكال دي؟ كاندي. كانجي. اه. مش دي لعبه؟ لا ماشي، ده كان زمان. كان زمان. كاندي. كانجي. ايه ده؟ سمبوسه. سمبوسه ولا طبق شيبسي بالجبنه؟ بابا إيه؟ ده تشيبس وده دوريتوس بالكاتشب عند ماشي. بيستاشيو. عند بيستاشيو. اه. هو الدوريتوس بتحط جنبه بيستاشيو دلوقتي؟ شوشي ولا لحمه؟ إيه؟ سوشي. سوشي. وميت. وميت. ميت. I like meat. ايوه عشان مش بنحب الشوشي ده. ايه ده بقى؟ potato زرابيا بطاطس and potato circle. ولا بقى ايه؟ potato circle. عيب.